السلام عليكم، أهلا بكم مع الدكتور سيف. أتمنى أن يكون الجميع بخير. موضوع هذا الفيديو في غاية الأهمية لأنه مهملا في أغلب الأحيان. ضعف الانتصاب ليس عمرا، وسنتحدث عن الحقيقة الصادمة. فهناك لحظة صامتة لا يلاحظها أحد، لكنها تغير كل شيء. تدخل إلى نفس الموقف الذي كنت تعرفه جيدا، لكن الاستجابة لم تعد كما كانت. ليس ضعفا واضحا، بل تراجع خفي، كأن شيئا ما انسحب بهدوء. وهنا يبدأ التفسير السريع. هذا طبيعي، العمر يفعل ذلك. ولكن هل فعلا الأمر بهذه البساطة؟ لأن ما لا يقال كثيرا أن الجسم لا ينسى وظائفه فجأة، ولا يقرر التوقف دون سبب، بل هناك إشارات دقيقة تبدأ بالاختفاء تدريجيا، وكلما تجاهلتها أصبحت المشكلة أوضح. الغريب أن البداية غالباً لا تكون من المكان الذي تتوقعه، ولا من العضو نفسه، بل من نظام كامل يعمل بصمت خلف الكواليس. فما الذي يتغير فعلياً داخل الجسم؟ وأين تبدأ القصة الحقيقية؟ وقبل أن نبدأ، أحب أن أنوه لشيء مهم، وهو أن هذا الفيديو مبني على معلومات طبية متسلسلة، ومشاهدتك لجزء فقط قد تعطيك فهما ناقصا. لذلك احرص على مشاهدة الفيديو كاملا للحصول على الصورة الصحيحة. الأعراض: كيف تعرف أن المشكلة بدأت؟ في البداية الأمر لا يبدو واضحا، ولا يأتي بشكل مفاجئ، بل يتسلل بهدوء، كاختلاف بسيط يصعب تفسيره. ضعف في صلابة الانتصاب، حيث تشعر أن الاستجابة موجودة لكن ليست كما كانت، وكأن القوة ناقصة خطوة أخيرة. السخان يحدث بسرعة، أصبح يحتاج وقتاً أطول دون سبب واضح. فقدان الانتصاب بسرعة، فيبدأ بشكل طبيعي ثم يتراجع قبل أن يكتمل المشهد. انخفاض الرغبة الجنسية، ليس غياباً تاماً، بل فتور داخلي يصعب وصفه. المهم هنا أن هذه العلامات لا تظهر دفعة واحدة، بل تبدأ صغيرة ثم تتكرر ثم تصبح نمطاً. فهل هذه مجرد أعراض عابرة، أم أنها إشارات لشيء أعمق يحدث داخل الجسم؟ ما الذي يحدث فعلياً داخل الجسم؟ وما هو السبب؟ المشكلة لا تبدأ من الخارج، بل من نظام داخلي يعمل بصمت، وعندما يختل تظهر النتيجة في النهاية فقط. الأسباب: أولاً، ضعف تدفق الدم، فالانتصاب في الأساس عملية دموية، وعندما لا يصل الدم بالكفاية تكون الاستجابة أضعف مهما كانت الرغبة. ثانياً، انخفاض هرمون تستوستيرون، فهو يبدأ بالانخفاض تدريجياً بعد سن 30، ومعه تنخفض القوة والرغبة بشكل غير مباشر. ثالثاً، ضعف الإشارات العصبية، فالتوتر، القلق والإرهاق قد تعطل الرسائل بين الدماغ والجسم، فتتأخر أو تضعف الاستجابة. رابعاً، مشاكل صحية خفية مثل مرض السكري أو ارتفاع ضغط الدم، والتي تؤثر على الأوعية الدموية دون أعراض واضحة في البداية. فالصورة هنا أوضح مما تبدو. الأمر ليس سبباً واحداً، بل سلسلة مترابطة من الداخل. لكن إذا كانت هذه هي الأسباب، فهل يمكن عكسها؟ وهل هناك طرق طبيعية تعيد التوازن من جديد؟ العلاج الطبيعي، وهذا الجزء الذي ينتظره الجميع. بعد أن فهمت ما يحدث في الداخل، يصبح الحل أقل غموضاً مما يبدو، لأن أول خيط في هذه القصة يبدأ من الدم. الحلول الممكنة: أولاً، تحسين تدفق الدم، تناول أطعمة غنية بالنترات مثل البنجر، السبانخ. هذه الأطعمة لا تعمل بشكل مباشر وسريع، لكنها تساعد الجسم على توسيع الأوعية الدموية طبيعياً، مما يسمح بوصول الدم بشكل أفضل وباستجابة أقوى تدريجياً. والغريب أن هذا التأثير لا يلاحظ في يوم أو يومين، بل يتراكم بهدوء حتى يبدأ الفرق بالظهور دون أن تنتبه للحظة التحول. ولكن
هل تدفق الدم وحده كاف؟ أم أن هناك عاملاً آخر يتحكم في الرغبة نفسها من الأساس؟ ثانياً، دعم الهرمونات. ليس كل شيء يقاس بما تراه. هناك عامل صامت لا يلاحظ مباشرة، لكنه يغير كل الإحساس من الداخل. ومن أهم طرق الدعم النوم الجيد من 6 إلى 8 ساعات. فخلال النوم العميق يبدأ الجسم بإعادة ضبط هرموناته، ويفرز هرمون تستوستيرون بشكل أعلى وأكثر توازناً. تقليل السكر والدهون المصنعة، فهذه الأطعمة تربك الهرمونات وتضعف إنتاجها، ومع تقليلها يبدأ الجسم باستعادة توازنه تدريجياً. النتيجة لا تظهر بشكل مفاجئ، بل تبدأ بإحساس داخلي: طاقة أعلى، رغبة أفضل، واستجابة أقوى دون جهد. لكن حتى لو تحسن الدم وتوازن الهرمون، هل يكفي ذلك وحده؟ أم أن هناك عنصراً آخر يكمل هذه المنظومة من الداخل؟ ثالثاً، أعشاب مدعومة بدراسات. أحياناً الحل لا يكون في شيء جديد تماماً، بل في أشياء قديمة لكن لم تستخدم بالشكل الصحيح، مثل الجنسينج، ويعرف بدعمه للدورة الدموية وزيادة الطاقة، مما ينعكس على تحسين الأداء بشكل تدريجي. وكذلك الحبة السوداء، وهي تحتوي على مركبات نشطة تساعد في تقليل الالتهاب وتحسين تدفق الدم، وهو ما يرتبط بشكل غير مباشر بالأداء الجنسي. الميزة هنا أن هذه الأعشاب لا تعمل كحل مؤقت، بل تدعم الجسم من الداخل ليعود إلى توازنه الطبيعي خطوة بخطوة. لكن حتى مع كل هذا الدعم من الغذاء والأعشاب، لماذا يظل البعض لا يلاحظ فرقاً حقيقياً؟ هل هناك عامل يتم تجاهله تماماً رغم أنه الأوضح؟ رابعاً، الحركة اليومية، وهي الأهم دائماً. قد يبدو الأمر بسيطاً لدرجة أن الكثير يتجاهله، لكن أحياناً أبسط العادات هي الأكثر تأثيراً. فالمشي 30 دقيقة يومياً لا يحتاج مجهوداً كبيراً، لكنه ينشط الدورة الدموية في الجسم بالكامل، ويحسن وصول الدم بشكل طبيعي. ومع الاستمرار يبدأ الجسم بتقليل الالتهابات الداخلية، وتتحسن كفاءة الأوعية الدموية دون أن تشعر بتغيير مفاجئ، بل تحول تدريجي. الغريب أن هذه العادة وحدها قد تعيد للجسم جزءاً كبيراً من توازنه الذي فقده ببطء. لكن إذا كان الجسد يتحرك بشكل أفضل، فماذا عن العقل؟ وهل يمكن أن يكون التوتر هو العامل الذي يعطل كل هذا التحسن؟ خامساً، تقليل التوتر. أحياناً المشكلة لا تكون في الجسد أصلاً، بل في الضجيج الذي لا يرى داخل العقل. فالتوتر يوقف الإشارات العصبية المرتبطة بالانتصاب، فعندما يكون الذهن مشغولاً أو قلقاً، تتعطل الرسائل بين الدماغ والجسم، فتضعف الاستجابة حتى لو كان كل شيء سليماً. جرب تمارين التنفس أو الاسترخاء. دقائق بسيطة من الهدوء قد تعيد للجهاز العصبي توازنه، وتفتح الطريق لاستجابة طبيعية من جديد. والمثير للاهتمام أن بعض الحالات لا تحتاج علاجاً بقدر ما تحتاج إزالة هذا الضغط الصامت. لكن إذا اجتمعت كل هذه العوامل معاً، الدم، الهرمونات، الحركة والهدوء، ماذا يمكن أن يحدث فعلياً للجسم؟ النتائج لا تأتي بصوت عال، بل تظهر بهدوء حتى تلاحظ أنك لم تعد كما كنت. تحسن تدريجي في الأداء، ليس بشكل مفاجئ، بل خطوة بعد خطوة حتى تعود الاستجابة أقرب لما كانت عليه. زيادة الطاقة العامة، فتشعر بنشاط مختلف خلال اليوم، وكأن الجسم بدأ يعمل بكفاءة أعلى دون جهد إضافي. تحسن المزاج والثقة، ليس بسبب الأداء فقط، بل لأن التوازن الداخلي عاد، وهذا ينعكس على كل شيء. والمهم هنا أن التغيير الحقيقي لا يكون لحظة، بل مسار يبدأ صغيراً ثم يكبر دون أن تنتبه. لكن هل هذا الطريق آمن دائماً؟
أم أن هناك أخطاء شائعة قد تفسد كل هذا التقدم دون أن تشعر؟ أضرار يجب الانتباه لها. وسط كل هذا التحسن هناك جانب آخر لا يجب تجاهله، لأن بعض الأخطاء لا تظهر أثرها فوراً، لكنها تتراكم بصمت. فتجاهل المشكلة قد يكون مؤشراً على أمراض القلب. أحياناً ضعف الانتصاب ليس المشكلة نفسها، بل إشارة مبكرة لخلل في الأوعية الدموية قد يرتبط بصحة القلب. بعض الوصفات الشعبية قد تكون مضرة أو غير مدروسة، فليست كل الطرق الطبيعية آمنة، وبعضها قد يسبب اضطراباً في الهرمونات أو تداخلات غير متوقعة. والمهم هنا أن الفهم الصحيح يحميك أكثر من أي حل سريع. لكن بعد كل هذه التفاصيل، ما الصورة الكاملة التي يجب أن تخرج بها من هذا الموضوع؟ الخلاصة: القصة ليست كما تبدو في البداية، ليست رقماً في العمر ولا مرحلة لا يمكن تغييرها. فالمشكلة ليست عمر، بل نمط حياة. فما تفعله يومياً بصمت هو ما يحدد النتيجة، وليس السنوات التي تمر. الدم مع الهرمونات مع الأعصاب تعني الأداء الطبيعي. فعندما تعمل هذه المنظومة بتوازن، يعود الجسم للاستجابة كما خلق لها دون تعقيد. التغيير البسيط قد يعيد الفرق الكبير. خطوات صغيرة لكنها مستمرة، قادرة على إعادة ما ظننت أنه فقد. والأهم أنك لا تحتاج إلى حلول معقدة، بل إلى فهم أعمق وتطبيق أبسط مما تتوقع. لكن يبقى السؤال عندك: هل ستترك الأمور كما هي؟ أم تبدأ هذا التغيير من اليوم؟ وربما هذه ليست مجرد معلومة شاهدتها، بل فكرة علمية قد تغير نظرتك لما يحدث داخل جسدك. والآن أريد أن أسمع رأيك. هل تعتقد أن ما يحدث مرتبط فعلاً بالتقدم بالعمر؟ أم أن نمط الحياة الذي نعيشه اليوم هو السبب الحقيقي؟ إذا كان هذا النوع من المحتوى يهمك، اشترك في القناة وشارك الفيديو مع شخص قد يكون يبحث عن إجابة دون أن يعرف، لأن أحياناً معلومة بسيطة في الوقت المناسب قد تختصر طريقاً طويلاً من القلق. تنويه طبي: هذه المعلومات للتوعية فقط، ولا تغني عن استشارة الطبيب، خاصة إذا كانت الحالة مستمرة أو مرتبطة بأمراض مزمنة. وحتى ألقاكم بالفيديو القادم، إلى اللقاء ودمتم في رعاية الله.